عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الاخبار شباب؟ ان شاء الله كلكم منيح. اليوم جايب لكم لعبة مش story، لعبة هي قديمة عندي، وكنا نسميها محاكي مقهى، مش عارف، اظني محاكي مقهى الالعاب، انا مالي كنت خربط. المهم كنا نسميها محاكي مقهى الالعاب، وطبعا رجعت لها لانه نزلوا لها تحديث، اللعبة صارت غريبة، اللعبة صارت لعبة تانية، تحديث حلو قوي، المفروض اني ملعبتهاش قبل، بس يلا فبديش اطول كتير، خلينا نبلش وبتشوفوا التحديث واللعبة، يعني راح نعيدها من الاول بس راح اكمل. خلينا نبلش. طيب وخلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا. ليش حاسس حالي طايح؟ المهم ونبدا من المرحلة هاي. طبعا اكيد مطفين هون الجو، جوال عملوا فيه اشي. okay الخلفية اختلفت ولا انا اللي اختلفت ولا في ضايفين اشي بال map؟ okay نفس ما هو صحيح، بتوقع انه صحيح. فلا ارجع لي شوي على التلفون. هذا ايش؟ What؟ Okay anyway ما ادريش ما معنا 400. يا اخ وين ايام العز وايام لما كنا نلعب بالمصاري ونتهبل. او حاف اوه صح، خليني اعدل، خليني اعدل الكبسات او الازرار. طيب يا شباب عدلت الكبسات زي ما انتم شايفين. وين والله متغير الضوء صح؟ فيها اشياء جديدة وغريبة. الا هاي، هاي زي ما هي. او الباب، okay فتحة الباب غريبة وجديدة بنفس. اوه هلا والله هاي صار في للبحر. كنت امشي على البحر انا قبل ولا انزل فيه؟ المهم صار في للمي، عدلوا المي، عدلوا على اشياء كتير. فافتح لي الهاي، اعطيني والله زمان عن السيارة. افتح لي الكبوت ايوه حط هاي وسكر ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشغل ام السيارة. وين ايام المعاناة مع البنزين؟ والله لازم اعبي لها بنزين صح؟ لا للنص، هو النص هذا بطيء بسرعة. المشكلة مشكلتنا مشكلة مع البنزين، بس احنا خلينا نصفها هون نضلها مصفوفة الى الابد. لا مش لهالدرجة يعني. اطفي اطفي اطفي، خلينا نوفر بنزين ابو للبنزين. طيب طبعا هذا هو المحل، نسيت اقول لكم هذا هو راح يكون محلي. مش عارف ليش مش مكتوب اسمي، my game، اسم اللعبة مكتوب. اوه اوه صار فيها what؟ حملت المزقان كابتن، شفت؟ بعرض امك يعني غيروا كل شيء الا خلقت هالبني ادمين. وين داخل؟ وين داخل؟ اوه المحل من جو. اوه والله والله بواب. هذا محل اللي انا كنت فيه قبل شوي، كان جراج سيارة. ايش ام هالغرابة هاي؟ 3 غرف وفي storage، مخزن. okay هيك اللعبة صارت تلعب بالعقل، هيك احسن. يا اخوي بشمطك شلوط بحطك في حضنانا بعدين معك. يا شباب هلا طالبين في عنا مهمات زي ما انتم شايفين عن تركيب الابواب. طبعا انا مش راح اهتم فيهم كتير، راح العب يعني اخلص كل شيء easy. ف عندي مفك طبعا، معطيهم العافية، يعطيهم العافية معطيني مفك. انا ايش حكيتها؟ ليش حكيت هاي؟ اوه الباب بالمفك برضو، الباب زي ما هو اخوي كابتن، والله الباب زي ما هو. okay هيك، لا لا سك. كيف بدي اركبه؟ اوه ركب صح؟ لا والله لا ركب ولا اشي، مخ اللي ركب. هو المفروض انه بالمفك يعني اركبه صح؟ ولد يا كابتن بدي اركب ابوك كيف؟ المشكلة بوقع. طب بزبطش افصله عن بعض؟ انا فصلت المفك عني يا حبيبي، ايش عمل في امك انت؟ شباب انا حاولت في كل الطرق، جد جد حاولت في كل الطرق انه اشوف لي هذا، ما لقيتش يعني، مش لاقي حل مع الباب. انا مش عارف اقعد ليش الكرسي بضل يروح يمين شوي. اوه هلا والله في منتجات جديدة، بس بزبطش اشتريها. yep بزبطش اشتريها هاي كشكل بس مش اكتر. انا تحمست انه منتجات جديدة لا والله يمي what ايش هذا الاشي؟ اوه كبسات، منتجات جديدة هدول بزبطش اشتريهم، هدول كبسات اللي هو تبعون الضوء. okay هون انا ما استكشفتش. هذا عنده كارت شاشة جديد، هذا جديد بتوقع صح؟ وهدول زي ما هم، المعالجات زي ما هم، شاشات زي ما هم، كيبوردات كل شي زي ما هو بتوقع. okay بس هدول الصور اشي بسيط، يمكن لتحديث جديد راح ينزلوهم. بس انا اللي بدي اياه من هون وينهم؟ okay هذا اهم اشي كمان للمزجان. حسبنا الله فيك، بس طلع وجهك، مش منك من وجهك، اشمطك المفك لعن اللي نفض. بس لك لمسة. شو فكرته بتطلع علي لحقني. قلبي صاحي. طيب لو قبل ما نفوت نعمل هيك، والله نفع. اوه نفع على المزقان، ان شاء الله ينفع الباب. لحظة واحدة، وعن جد المفك بيسكرش باب، المفروض الباب يتسكر هيك. بس الباب جاهز صار. ولي ساعة بحاول يا متخلفين. لا ايش هذا اخوي، الباب بسكرش. okay سكر. هلا والله بالاضواء. طبعا وفر كهرباء حاليا ما دام فيش عنا اشي. حلو حلو، هدول خلينا نبلش نشتغل بالمحل. اوه المزقان هون ما تركبش. ركب. إيه المكيف، انو عنا بنحكي له مزقان. إيه مكيف اللي هو اي اشي تبعت نفس الاشي. دين الله فيهم، طلعوا معطيني واحد، كيف ما شفتوش لما اخذت المفك؟ تبا لحياتي وحياة حياتي. انا بتخيل المشهد بس يكونوا كلهم كمبيوترات. oh shit، راح يكون محلاه لو كله كمبيوتر. هلا والله اخذت XP. صحيح هو انا حكيت لكم عن ال XP صح؟ انه ضفنا XP واشياء وحركات بركات. ابصر صح skills، بستفيد من ال XP اللي هو skills. هلا بورجيك اياه، بس اعطوني شوي اخلص كنيس وارجع لكم. يا شباب ايش في؟ نظفت المحل وهدول بوقفوا طوابير، بجي عندهم بحاكوا روسهم زي العيات وبروحوا. هداك راح المفروض يلعب بس ما لعبش. okay فيش العاب، اسف حقك علي صح. خليني احول مبلغ بسيط اشتري فيه العاب، 50 دولار بتوقع بتكفي يعني، لعبتين، لعبة واحدة حتى بتكفي والله. بس اني اجيب كمان جهاز بس 300 ولا لا اشي بيعملوا. اوه هذا قعد قعد عادي فيش. والله يا اخوان يعني شوفوا، صح انه ابوك حلو بتعرف. توكل على الله. اوه صحيح استكات واشياء والله كانت تطلع مبالغ كتير. ابصر what 4 دولار؟ ليه جواها 4 دولار؟ طب من وين؟ طب هاي storage، هاي غرفة برضه العبها العاب والله هيك كبيرة، وهيك من والله الغرف كبار انه تعملوا كله هيك gaming. اوف بس تعرفوا شو المشكلة؟ بتوقع ومتأكد انه عملوه فيه تدفع فواتير كهرباء، وايضا لما تيجي تكنس واحد تكون مشكلة كبيرة بدك تلعب على الكمبيوتر. لا لا استنى شوي، حلو حلو عملوا هاي الحركة عشان ما حدش يلعب وانا انزل العاب براحتي. فخليني اول اشي نعمل حساب Steam نسميه PC 1 زي تاع قبل. هي PC 1. اوه انا كبست العكس. حلو، ونروح على ال shop نشتري العاب. ضافوا العاب جديدة. اوه هاي جديدة، جديدة هاي. okay غيروا الصورة بس مش عارف اذا جديدة. okay هاي جديدة. و Assassin's Creed ضافوا، هاي جديدة Assassin's Creed. ولعبة الزومبي هاي اظني كانت موجودة. Minecraft نزل لي اشتريها. حلو، Black Ops موجود. okay يمكن هم الالعاب. لا Assassin's Creed بتوقع ما كانتش موجودة. الاشيشون Assassin's Creed ابصر شيء. فخلينا نجيب ارخص الالعاب 20 دولار Doom. قديش ضل معي؟ ايش في كمان؟ okay 16 دولار، ما ضلش معي حتى 16 دولار. طيب خلينا ننزل العاب مش مشكلة. حلو الالعاب نزلوا بسرعة. في Minecraft، Minecraft بتاخد كل شيء يعني عادي لحالها اللعب بتكفي وبتوفي. اوه والله جو. okay اجى الليل بس لازم اطويلهم الضوء، عيب علي وحرام. ان شاء الله ما يكون في فواتير، لانه اذا في فواتير بدمروا الواحد، فلازم اكل واشرب هلا اهم اشي. okay انا هلا استوعبت انه اذا بدي اجي افك بزبطش لازم اكون بالمحل وافك هوني. اوه ستيك skills. okay عندي 2، حلو nice. هي level قديش؟ level 5، level 5. okay هاي زبطت. إيه فيش اشي انه اوظف حدا؟ وين التلفون؟ اشي توظيف هيك اشي، لازم يكون ان حطوا اشي جديد توظف شخص، مفروض يعني، لانه عيب عليهم اذا بزبطش توظف حدا ولا اشي. okay انا ما يبدو انه بزبطش تعمل اشي بحياتك. ايه هاي ايش كاميرا؟ والله ما فيش اشي. okay احنا كمنا عكمة كبيرة وشكلها السلسلة صعبة شوي. اوه في مبلغ. اوه هلا والله بحط المصاري هون. طب روح اقعد يا اخوي تشتيش. طيب يا شباب الموضوع صعب، صعب كتير. انا مش عارف كيف بدي اوظف حدا، ومش عارف كيف بدي، يعني مش قادر حتى اروح اكل. كويس انه هذا قاعد يلعب. لازم اجمع لي مبلغ بسيط خلف الكواليس، يمكن العب. راح اكيد العب، مش يمكن، راح اكيد العب، لانه بزبطش ابلش سلسلة هيك تكون دمار وضعي، كلها بس قاعد مش عارف حتى شو بدي اعمل. فخلف الكواليس راح اجيب ستيك، راح اشوف اذا بقدر اوظف حدا. المفروض انه على حسب مكاتب التحديث انه بزبط وظف حدا و اظبط المحل، اجيب كمان PC هالمافيا. فيعطيكم العافيه على المشاهده، ان شاء الله عجبتكم السلسله. اذا عجبتك ما تنساش ال like، اشتراك، وبشوفكم فيديو تاني. Peace out. It's Construct Productions. Hey.